ما عم صدق كيف صار هيك. حبها لراني طلع أضعف من الإزاز، ضربة واحدة وانكسر وضاع كل الحب. الحب اللي بيناتنا كان المفروض يعيش 1000 سنة، كيف بموت ب4 شهور بس؟ لك كيف يا راني كيف؟ رجا شو عم تعمل يا رجا؟ شو عم تعمل؟ امسك حالك شوي، شبك جروحك لسه ما طابت منيح وانت عم تعمل هيك. هالجروح اكيد رح تطيب يا بندو، بس الجروح اللي جرحتني اياهم راني مستحيل انه تطيب بحياتي كلها، مستحيل. كانت تقول انه مو بس اسم رجا وراني رح يكونوا اسم واحد، وحياتهم وقدرهم رح يكون واحد، بس وقت يلي ربطت اسمها بحدا تاني هلا فصلت اسم راجا عن اسم راني يا بندو. نحن الاثنين وعدنا بعض انه نعيش ونموت سوا يا بندو، كيف بتقدر راني تعمل هيك فيني؟ حتى بعد ما شفت كل شي بعيوني ما عم بقدر صدق، حاسس وكأني بكابوس ممكن يخلص بأي دقيقة، بس أنا بعرف ومتأكد، بعرف إنه مانو كابوس، هي الحقيقة، هذا الواقع، وأنا لازم أتحمل. كان أحسن لي لو متت وما شفت هذا الشيء، على القليلة كنت متت فوراً، بس بهي الطريقة رح أتذكر خيانة وخداع راني لإلي، ورح موت كل يوم 100 موتة يا بيندو. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.